السلام عليكم. اليوم راني جيتكم غير خفيف ظريف، غادي نوجدوا مع بعض اللحم الكوكوط. هنايا بغيتي تستعملي اللحم تاع البقري ولا اللحم تاع الغنمي غير كيف كيف. انا اليوم راني ديت اللحم نتاع البقري. البقري نتاعي اللحم نتاعي غادي نقصه نقطعه الى قطع ماشي كبيرة وماشي صغيرة. انا خيرت اليوم نقطعه بهذا الحجم، تقدري تقطعيه قطع صغيرة ثاني يجي بنين. هنا غادي نواصل العملية ونقطع اللحم نتاعي كلشي، ونكون وجدت الكوكوط نتاعي جبدتها ودرتها على النار. هنا كما راكم تشوفوا خيرت اللحم تاع البقري، بصح جا طري، اللحم تاعو طري، ما تخيروش هذاك اللي يجي اللون تاعو غامق، خيروا اللي يكون اللون تاعو فاتح كيما هكا يطيب لكم بالخف، يكون عاد صغير. هنا كما راكم تشوفوا هما القطعة تاع اللحم، هذا طرف تاع العظم جا فيه خليته معاه باش ثاني يزيد يعطينا البنه. هنا نفوتوا على الموقد تاع النار، وراني درت الكوكوط نتاعي ودرتها تحمى، وغادي نزيد لها شوية نتاع الزيت. الوصفة نتاعنا اليوم اللحم نتاعنا ما يحتاج بزاف صوالح، ما ندير له لا بصل لا طماطم لا والو. دوك تشوفوا تبعوا معايا، راني درت الزيت نتاعي راهي تحمى، وغادي نزيد عليها هذوك القطع نتاع اللحم. انا اللحم كما قلت لكم تقطعوه قطع صغيرة ولا كبيرة، هذاك الاختيار يعود لكم ان شاء الله. هنا غادي نخلي اللحم تاعي يتقلى ونزيد عليه شوية تاع الملح، هذا ما كان شوية ملح، شوية فلفل اسود، وشوية تاع السكين جبير، والكمون نخليوه حتى يطيب ويكمل في التالي، ونديروا له واحد الرشه تاع الكمون يجي واحد البنه واحد الفوحه فيه هايلة. انا كما كنتو زدت شوية تاع السكين جبير غير في الراس تاع المغرف، غير ما راني مكبره الصورة يبان كلي بزاف. هذا هو. هنا نقعد نقلي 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 مليح. النار هنايا ما رانيش مجهدت لها كاع بزاف، راني دايرتها متوسطه، ونقلي اللحم تاعي ونخليه يطلق الماء تاعو. في كل مرة نبلع الكوكوط، بصح ما نزيرهاش، يعني غير نغلق عليها كيما هكا باش يطلق داك الماء تاعو في خاطرو. ومرة مرة نعاود نحلها نقليها، كان نعاود نقلبه شوية، كي نشوفه بدا يطلق الماء تاعو في هذيك المرحلة عاد نبلع الكوكوط، نبلعها نزيرها ندير لها الصفاره، وتما نخليه لمدة ربع ساعة. بصح النار تما ما نجهدش للنار، نديرها على نار هادئة، نقصلو ونخليه. بعد ربع ساعة غادي كي تحلية تلقيه طاب ولا يتفتت وطلق الماء تاعو. في هذيك المرحلة دوك تشوفوا معايا هنا ها هو طاب، شوفوا طلق الماء تاعو. هنا ما زدتلوش قطرة تاع الماء، هذا الماء غير تاعو. هنا غادي نصفي هذا ال bouillon تاعو المرقه تاعو على جهة، ونخليه يزيد يتقلى مليح مليح هكا باش ياخذ معنا لون في الكوكوط. ومن بعد نعاود نزيد عليه هذاك ال bouillon، نعاود نردو ال bouillon تاعو باش يجي بنين. هنا ما بقى لي غير نقول لكم بالصحة والراحة، وسمحوا لي على المقطع الاخير من الفيديو مشالي تاع التقديم، ما فهمتش كيفاه والله ما فهمت كيفاه. المهم ما بقى لي الا نقول لكم بالصحة والراحة والسلامة.